بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. برب القراءة को पुर करो. برب الفلق. برب الفلق. फलक की काफ में क्या होगा? फलक. فلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. شر ما خلق. खलक में من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. في العقد. عين निकालो. عقد. ومن شر حاسد إذا حسد. शर्री रा बिल्कुल भी मोटा नहीं होगा. वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद. सदक़ल्लाहुल अज़ीम.